بيبدأ فيلمنا بشخص بيبان عليه إنه قوي جدا وبيكون ماسك ساطور كبير في إيده وبيسنه علشان يكون حامي، وبعدين بياخد الساطور وبيطلع من المخزن اللي بيكون قاعد فيه، وبنعرف إن الشخص دوت اسمه سكاتا. بعد شوية بيوصل سكاتا القصر بيكون مليان حراس كتير جدا، وبنعرف إن دوت مكان خاص بعصابة المافيا واللي بيكون اسمها عصابة الياكوزا. في نفس الوقت بيكون الزعيم العصابة بيتكلم مع واحد من رجالته وبيعرف منه أخبار الشغل، وبنعرف إن في مشكلة في مدينة اسمها شينجو وإن شعبها ومؤسستها هيعملوا انقلاب عليهم، فبيطلب الزعيم من المساعد بتاعه إنه يقرب وبيحط السكينة على وشه وبيطلب منه يتعادل في شغله وبيضربه بالسكينة وبيقعد يكمل الشاي بتاعه عادي جدا. فجأة بقى وهو بيشرب الشاي بيلاقي في نقط دم بتنزل جوه الكوباية من السقف، ولما بيبص لفوق بيلاقي حراسه كلهم ميتين، فبيعرف إن في مصيبة وبيقرر إنه يهرب بسرعة. في وسط كل ده كان سكاتا بيخلص على باقي الحراس اللي بره، وبنشوف الزعيم كل ما بيحاول يهرب بيلاقي كل الطرق مسدودة فبيقرر يستخبى، والحارس الشخصي بتاعه لما بيشوف سكاتا بيمسكه علشان يخلص عليه، لكن سكاتا بيقطع له ايده وبياخد بعضه وبيمشي لحد ما بيوصل للأوضة اللي فيها الزعيم، وبيقرر إن هو يخلص عليه، وفعلا بيقدر يخلص عليه بكل سهولة. بعد ما بيخلص مهمته بيروح لزميله اللي اسمه فيجيتا، فبيسأله فيجيتا إذا كان قرر إنه يعتزل الشغل دوت ولا لأ، لكن سكاتا بيسلم عليه وبيسيبه وبيمشي. بعد كده أول ما بيرجع البيت بتشوفه بنته ريو وبتجري عليه تحضنه، هو بيكون مبسوط إنه راجع لعيلته، وقبل ما بيدخل يستحمى بيقول لمراته إنه هيدور على شغل جديد بكرة، وهي بتكون فرحانة جدا. بعد شوية هو في أوضته بيسمع ريو وهي بتصرخ، فبيطلع بسرعة وبيلاقي إن في أشخاص كتير لابسين أقنعة مرعبة، فبيقول له الزعيم بتاعهم غريب إن قاتل زيك عنده عيلة جميلة زي دي، فبيسألوا سكاتا هما مين بالظبط، فبيعرفوا الزعيم إنهم هما اللي هيحكموا البلد الفترة الجاية. فبيتعصب سكاتا جدا لما بيشوف واحد منهم بيأذي بنته وبيروح علشان يضربه، لكن واحد من الحراس بيهدده بمراته فبيسكت وبيسيب الحراس يضربوه، وريو بتحاول تدافع عن ابوها لكن امها بتاخدها وبتفضل تترجاهم انهم يسيبوا جوزها، لكن الشخص اللي بيكون بيضرب سكاتا بيتعصب منها وبيقتلها، وبنشوف سكاتا هو في حالة صدمة وبيقعد يترجاهم انهم يسيبوا بنته وبيطلب منها انها تهرب بسرعة، لكنها مش بتلحق لان الزعيم بيقتلها فورا. بعدها بيقول له ان في اسطورة في شينجو بتقول ان في شيطان بيلبس شخص كل 50 سنة، والشيطان دوت يبقى هو، وانهم لازم يخلصوا عليه وبيضربوه بالنار هو كمان. تاني يوم الاخبار بتنتشر في كل مكان ان سكاتا قتل مراته وبنته وبعدين انتحر. بعد الاحداث دي ب 12 سنة بنكتشف ان سكاتا ما ماتش لكنه كان مشلول، وان طول المدة اللي فاتت دي كان في السجن، والنهارده بيكون يوم خروجه من السجن وفوجيتا بيكون مستنيه في نفس الوقت. وبنروح لعمدة البلد اللي اسمه سونو واللي بيكون في لقاء صحفي وبيقول لهم ان هيخلي البلد دي اقوى بلد في اليابان، خصوصا بعد مجمع مهروية اللي هيتبنى خلال 6 شهور. فبيسأل واحد من الصحفيين وبيقول له انت بتعمل مشاريع وبتقول ان هخلي البلد كويسة، طب وجرائم الغموض والقتل اللي بتحصل دي ايه؟ فبيقول له سونو ان دي مجرد اشاعات وملاش اي دليل. ونرجع بقى عند سكاتا وبنشوف وجيتا بياخدوا المنطقة علشان يعيش فيها، وبيطلع لشقة صغيرة وبيقول له يستنى هنا شوية لحد ما يشوف مكان تاني أحسن من ده، وبيطلب من المساعد بتاعه يهتم بسكاتا، لكن سكاتا ما بيكونش مهتم بكل ده لأنه مش قادر يحس بأي حاجة. وبعد ما فوجيتا بيمشي بيبدأ المساعد يهتم بيه وينضفه ويأكله، وبالليل بياخده ويمشيه شوية. وبعدين بقى هم طالعين البيت فجأة بيجي حارس عصابة الياكوزا اللي سكاتا قطع له إيده زمان وبيضربه في دراعه علشان ينتقم منه. مساعد سكاتا بيخاف وبيهرب، ولما الحارس بيلاقي ان مفيش اي رد فعل من سكاتا بيتعصب وبيسيبه وبيمشي. وسط كل دوت بيكون الصحفي كان بيدور على ادله علشان يثبت ان كلامه مش اشاعات، فبيروح وبيقابل واحد من عصابه الياكوزا اللي خلص عليهم سكاتا من 12 سنه، وبيحكي له عن العصابه الجديده اللي اسمها جومي، لكن محدش يعرف شكلها عشان بيلبسوا اقنعه. وقتها المذيع دوت بيحس ان العمده سونو مخبي سر وبدأ يشك فيه، وفجأة هو بيعرف معلومات من الراجل دوت. بيجي شخص من عصابة جومي وبيخلص على الصحفي وبيدي للراجل بتاع عصابة الياكوزا مسدس علشان يموت نفسه. وبنروح بقى عند فوجيتا واللي بيكون قاعد بيلعب وهو بيفتكر في اللي حصل لصاحبه، وبنعرف هنا انه يوم اعتزال سوكاتا هو اللي راح قال لعصابة جومي على مكانه، عشان كده راحوا البيت عنده قتلوه، على الرغم من انهم وعدوا فوجيتا انهم مش هيأذوه. فجأة وهو بيفتكر تليفونه بيرن وبيعرف اللي حصل لسكاتا، فبيقرر انه يروح عنده بسرعة. وفي نفس الوقت واحد من عصابة جومي بيعرف ان سكاتا في المستشفى، فبيقرر يروح هو كمان هناك. ونروح بعدها عند سكاتا في المستشفى وبيدخل عليه الشخص اللي بيكون السبب في قتل عيلته، بيكون لابس القناع بتاعه، نعرف انه ضابط شرطي في المدينة وبيقدر يدخل له عادي.
بعدين بيقعد يتريق ويضحك على حالته وبيحط له حقنة مسمومة في المحلول بتاعه. لكن لما بيشوفه سكاتا بيتعصب وبيصدم هنا لما بنشوفه قدر يقوم بعد ما كان مشلول، وبيبدأ يضرب في الراجل وبيخلص عليه. بيخرج من المستشفى وهو ماشي على رجله. في الوقت بيوصل فوجيتا وبيكون مصدوم من اللي شايفه لدرجة إنه مقدرش يتكلم، وبياخده معاه بكل هدوء. بعد كده بنروح لمكان زي مصنع، وبيكون الرجالة بتوع عصابة جومي موجودين هناك وبيلموا منه حاجات غريبة علشان يعملوا منها مخدرات. بعدها لما بيعرفوا إن سكاتا لسه عايش بيتصلوا بفوجيتا وبيطلبوا منه يخلص عليه فورا، وبيجيب جثته لغاية هنا. فعلا بعد شوية بيوصل فوجيتا للمصنع ومعاه جثة سكاتا، وبيدخل ليهم وبيكون هيمشي. وبنعرف هنا إن كل ده خطة معمولة عشان يقدر سكاتا يدخل المصنع وينتقم من اللي دمروا حياته وقتلوا عيلته، وبيبدأ يقتل في أي حد يشوفه قدامه. في الوقت بيكون فوجيتا المفروض يطلع من المصنع، لكن الحارس بيمنعه وبيضرب عليه نار لما بيعرف إنه خاين. لكن فوجيتا بيقدر ينقذ نفسه وبيقتل الحارس. في وسط كل بيكون سكاتا لسه بيخلص على أفراد العصابة اللي قدامه، وأخيرا بيقدر يوصل للدور بتاع صاحب المصنع. لكن لما بص من الشباك بيلاقي صاحب المصنع لابس قناعه وواقف بره. بعدها بيضغط على زرار وبيفجر بيه المصنع كله، وبيفكر انه كده خلص على سكاتا، وبيكلم الزعيم علشان يقوله انه خلص مهمته. لكن بيتصدم لما بيلاقي سكاتا طالع من المصنع من غير ولا خدش، فبيبقى مرعوب وبيكون هيهرب. لكن بتيجي عربية وبتشيله، وبنعرف ان فوجيتا هو اللي عمل كده عشان يكفر عن ذنبه. بعدين بيقول لسكاتا ان هو كمان كان معاهم، وسكاتا من غير تفكير بيخلص عليه. وبعدها بياخد صاحب المصنع وبيفضل يعذب فيه عشان يعرف مين الزعيم. لكن صاحب المصنع بيكون رافض انه يتكلم. فجأة بنلاقي تليفونه بيرن وبنعرف ان الزعيم هو اللي بيكلمه، فبيرد سكاتا على المكالمة. والزعيم بيقول له على فكرة بنتك لسه عايشة، والفلوس اللي بنجيبها من المخدرات هي اللي بنطور بيها البلد. طبعا سكاتا بيكون مصدوم من اللي هو بيسمعه، وبيكون الصدمة الكبيرة لأن الزعيم هو العمدة سونو. وبعدين بيطلب من سكاتا يسيب صاحب المصنع في حاله، لكن ما بيهتمش بالكلام ده وبيخلص عليه. وتاني يوم الأخبار بتكون مقلوبة باللي حصل، وبيقولوا إن سكاتا هو السبب في كل ده، وإن هو كمان مات في انفجار المصنع. بعد كده بتظهر ريو بنت سكاتا، وبنعرف هنا إن اللي قتل أمها من العصابة هو نفسه اللي رباها وكبرها. وبعد كده بنشوف ضابط اسمه تاكي بيكون داخل بيته، لكن بيتفجع وبيذكر اللي زي ما انت هتعمل دلوقتي لما بيلاقي سكاتا قاعد في البيت. وبنعرف ان سكاتا انقذ حياة الضابط ده زمان، ومن وقتها هو بيساعده بأي معلومات، ويبدأ يقوله على كل اللي يعرفه عن عصابة جومي. بيقوله ان في شركة كبيرة في البلد تبع العصابة، وسكاتا ما بيضيعش وقت وبيروح على هناك. واول ما بيدخل بيبدأ يخلص على كل الامن اللي هناك، وبعدها بيطلع علشان يشوف صاحب الشركة، وبيلاقي ان في دور كامل عبارة عن شقة. ولما بيدخل بيلاقي المكان مليان بصور لبنته ريو من وهي صغيرة لغاية ما كبرت. وبيتعب أكتر لما بيلاقي ليها صور مع صاحب الشركة اللي بيكون مفهماش إن مش أبوها، وبتكون ريو أصلا مستخبية ورا الكنبة وهي خايفة منه. فجأة بيدخل صاحب الشركة فبيهجم عليه سكاتا وبيضربه. في الوقت بتهرب ريو. بعد كده بيفضلوا هما الاتنين يتخانقوا، ولما بيسمع سكاتا صوت صاحب الشركة بيتصدم جدا ويفتكر إن نفس صوت الراجل اللي قتل مراته، فبيتعصب أكتر. لكن فجأة بترجع ريو وفي ايديها سلاح السهم بتاعها وبتضرب ابوها، وهو بيكون مصدوم ان بنته خايفة منه ومش عارفاه وان ده ابوها. وبيستغل صاحب الشركة الفرصة وبيزق سكاتا وبيوقعه من الشباك. ولما بيقوم يبص عليه بيتفاجئ ان سكاتا قدر يهرب وما ماتش. بعدها الضابط بياخد سكاتا لحتة مقطوعة علشان يعالج جروحه، وهو بيعالجه وبيلاقي موبايله بيرن، وبيبقى الزعيم هو اللي بيتصل بيه وبيطلب من الضابط يدي الموبايل لسكاتا، وبيقوله لو عايز تشوف بنتك تاني لازم تيجي للمجمع علشان نصفي حسابنا. طبعا سكاتا ما بيضيعش وقت وبياخد بعضه بيروح على المخزن بتاعه وبياخد الساطور بتاعه وبيغير لبسه، وبعدين بيروح على المجمع. ولما بيوصل هناك بالعربية بتاعته الحراس كلهم بيستعدوا عشان يخلصوا عليه. لما بيفتح العربية بيلاقوها فاضية، سكاتا بيعمل كده علشان يضحك عليهم. بعدين بيظهر من وراهم وبيخلص عليهم كلهم، وبيفضل يضرب فيهم بأي حاجة تيجي قدامه. وبيفضل على الوضع ده شوية، وكل ما يطلع دور يظهر له شوية حراس فبيخلص عليهم بالساطور بتاعه لحد ما بيوصل لدور وبيلاقي هناك الراجل اللي ربى بنته وبيهجم عليه وبيضرب سكاتا بالنار. لكن سكاتا ضربه بكل انتقام وبيفقع له عينه وبيضربه على راسه وبيفتكر انه مات، فبيسيبه وبيمشي. بعد كده بيكون هيطلع للدور اللي فوق، لكن بيلاقي جيش من الحراس جاي عليه وبيكون تعبان، لكن بيفكر ان لازم ينقذ بنته وده السبب اللي خلاه يخلص عليهم. لحد ما بيوصل للمكان اللي فيه ريو وهي بيكون خايفة منه، فبيحاول يفكر ريو ان ابوها. فجأة بيلاقي واحد من العصابة وراه وبيضربه على راسه فبيغمى عليه فورا. وبعد شوية بيصحى وبيلاقي نفسه في مكان تاني واقف قدامه العمدة سونو، واللي بيقول له انا قلت لك قبل كده عن اسطورة الشيطان، وبيقعد يحكيها له تاني. وبيطلع السيف بتاعه علشان يقتل ريو، لكن فجأة بيدخل الضابط وبيخلص على كل الحراس اللي موجودين. في وسط الزحمة بيطلب سكاتا من ريو تهرب فورا. وقتها بتفتكر ان هو فعلا ابوها لانه قال لها نفس الجملة دي بالظبط وهي صغيرة، فبتقوم وبتهرب بسرعة مع الضابط. وهي نازلة بتشوف كل الحراس اللي ميتين وبتعرف ان ابوها عمل كل علشانها،
فبتقرر إنها ترجع، لكن الضابط بيكون خايف. وبنرجع بقى لسكاتا، واللي بيكون مش باقي غير واحد من رجالة سونو، هو دوت اللي بياخد سكاتا مشوي ومقلي لأنه ضخم وأقوى بكتير. لكن سكاتا بيقدر يتغلب عليه وبيضربه بالسكينة ويرميه على السلم. فبينزل سونو وبيشيل الماسك بتاعه، وبنعرف إن الشخص دوت يبقى أخو سونو التوأم، وبيكون اسمه جين. جين ده بقى يا صديقي عنده حرق في وشه من وهو صغير. وبنرجع فلاش باك للماضي لما قابل سون وجين، وبنعرف انهم كانوا منفصلين عن بعض لفترة طويلة، ولما اتجمعوا تاني ابوهم طلب منهم يخلوا بالهم من بعض. وبيكون جين بيحب سونو جدا لدرجة انه ممكن يقتل علشانه. وبنرجع بقى للحاضر، وبيكون سونو متعصب علشان اخوه، فبيروح يلبس الماسك بتاعه وبيبدأ يهاجم سكاتا. وبيكون كل ما بيحاول يضرب سونو هو اللي بيضربه. في مرة بيكون سكاتا عاوز يضرب سونو، فبيروح سونو يقطع له ايده، لكن سكاتا ما بيستسلمش وبيفضل مكمل على كده شويه حلوين لحد ما في ضربه من دولت بيقدر هو كمان يضرب سونو ويخلص عليه. في الوقت دوت بتوصل ريو وبتكون مصدومه من شكله، وفجاه بيظهر الراجل اللي رباها وبيضرب نار على سكاتا وبيحاول يرجع ريو ليه تاني، لكن هي بتفتكر ان هو كان السبب في موت امها. سكاتا بيجي من وراه وبيضربه على راسه وبيخلص عليه نهائي. بعدها بيقع على الارض، فبتجري عليه ريو وبتحضنه وبتطلب منه انه ما يموتش في حضنها، لكن هو بيقول لها انه اسف لاني ما قدرتش احمي امك زمان، لكن مبسوط اني قدرت احميكي. وبعدها بيموت على الفور. بعد كده بتيجي الشرطه والدنيا بتكون خربانه، والصدمه ان جينا خسونو كان لسه عايش، وري بتكون قاعده لوحدها بتفكر هتعمل ايه، وبتاخد قرار انها لازم تهرب. بعد سنه بقى بيظهر جين تاني لكن باسم سونو. بيقولوا ان الحرق اللي في وشه دوت بسبب خناقته مع سكاتا، فبيتعرف كانه راجل بطل وانقذ البلد. وبعد كده بيروح المعبد اللي كان اخوه بيتعبد فيه ويعمل نفس الطقوس بتاعته، لكن فجاه بتيجي ريو وبتقتله بالسهم بتاعها وبتسيبه وبتمشي. بس كده وبنكون وصلنا لنهاية الفيلم. لايك للفيديو لو عجبك يا صديقي، وما تنساش تشاركنا برأيك في التعليقات. ويا ريت تشترك معانا في القناة عشان تشوف كل الملخصات اللي جاية. سلام.